بمقطع النهارده هنتكلم فيه عن واحدة من أشهر القصص والجرائم اللي حصلت الفترة الأخيرة، واللي تعتبر بالنسبة لناس كتيرة لغز محدش يعرف في حياته. لكن بمقطع النهارده هعرفك على كل حاجة، واللي من بعده مش هتبقى القصة لغز ولا حاجة، بس بشرط تكمل القصة للنهاية، لأن هعرفك على حاجات مفيش حد اتكلم عنها لغاية دلوقتي. ده وغير كمان الرسائل والشتات اللي ظهرت جديد واللي هتفهمنا كل حاجة. السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي شانل. معكم دراكس. رجعت لكم بفيديو جديد. حرفيا يا جماعه انا صورت لكم المقطع ده وكتبته بالسرعه دي بسبب كميه الكومنتات والرسائل اللي جاتني الفتره الاخيره علشان اعمل المقطع ده، وانتوا عارفين انا مش بقدر ان انا ارفض لكم اي طلب. وبالمناسبه دول اكتر قنوات عملوا كومنتات على المقطع الاخير، ولو عاوز اسمك يجي هنا انزل اكتب كومنتات على قد ما تقدر، لاني باخد اكتر ناس كتبت كومنتات. فمن غير ما نرغي ونتكلم كتير، بالمقدمه كوبايه القهوه والنسكافيه بتاعتك او اي سناكس انت بتحبها، مكان هادي وسماعتك، وتعالى ركز معايا بقصه مقطع النهارده. السبب الحقيقي ورا اللي حصل لإقبال التركية. قبل ما أبدأ يا جماعة حابب أقول لكم إن القصة دي هتحصل فيها أحداث حساسة بشكل كبير جدا، واللي بسببها مش هقدر أوصفها لكم كلها هنا في المقطع، فأتمنى إن انتوا تركزوا لأن هقولها لكم بس بطريقة غامضة علشان الفيديو ما ينحذفش. القصة كلها هتبدأ من تركيا، وبالتحديد في اسطنبول بمدينة الفاتح، مع صاحبة ال 19 سنة إقبال أوزيريو، واللي انولدت بأسرة بسيطة متكونة من أبوها وأمها وأخوها الأصغر منها. إقبال دي يا جماعة من صغرها كانت بنت بسيطة ودمها خفيف، وطول الوقت كانت بتحب الضحك والهزار، وحتى كمان مش هي بس، بل بالعكس أسرتها كمان كانت أهم حاجة عندهم إنهم يعيشوا حياتهم كأسرة سعيدة. والكلام ده حرفيا مش من دماغي، ده هتلاحظوه لما تدخلوا على الأكونت الشخصي الإقبال على الفيسبوك من الصور اللي كانت بتنزلها ليها ولأسرتها. فالمهم زي ما قلت لكم، بسبب طبيعة شخصية إقبال الجميلة، فقدرت إنها تكون صداقات كبيرة جدا لما وصلت للمدرسة الثانوية، واللي أصحابها دول كانوا ولاد وبنات وكلهم كانوا بيحبوها. ومن ضمن أصحابها دول واحد كان موجود معاها بنفس الفصل، وكان اسمه سميح سليك. سميح ده برضه عنده 19 سنة، وأسرته عبارة عن أبوه وأمه وأخوه الأكبر منه. أخو سميح ده يا جماعة كان بيدرس في جامعة في مدينة تانية مختلفة غير المدينة بتاعتهم، فبسبب كده سميح ده كان بيقضي معظم الوقت بأوضته يا إما مع أبوه في محل الجزارة، لأن بالمناسبة أبوه أصلا كان شغال جزار. وبسبب أصلا شخصية سميح الانطوائية بشكل كبير، فما كانش عارف إن هو يكون أصحاب خالص بالمدرسة، لغاية ما يا جماعة بالصدفة قدر إن هو يقابل إقبال، واللي من بعدها هما الاتنين هيبقوا فعلا صحاب. وفضلوا فترة كبيرة مع بعض، ووصل الموضوع ما بينهم للارتباط بسبب انهم كانوا معجبين ببعض. وارتباطهم ده دام لأكتر من 5 سنين على حسب منصات وكلام ناس موجودة في تركيا. وأبو إقبال ده في البداية ما كانش يعرف إنهم مرتبطين، لكن مع الوقت بدأ يلاحظ إن سميح كل شوية بيتصل ويقابل إقبال ويرن عليها بوقت متأخر. وكان يا جماعة مجنون بيها بطريقة رهيبة، لأن طول فترة ال5 سنين دي أصلا كانت بتحصل ما بينهم مشاكل بسبب كتر المكالمات اللي كان بيرن عليها والأوقات الغريبة اللي بيكلمها فيها. لكن المهم في النهاية أبوها ده هيعرف بأنهم هما الاتنين مرتبطين مع بعض، فبيقرر لوحده كده إن هو يروح ويعرف تفاصيل أكتر عن سميح الشاب المرتبط ببنته إقبال. فأبو إقبال ده يا جماعة بيكون ليه علاقة بشخص شرطي، والشرطي ده قدر إن هو يوفر معلومات مهمة عن سميح لأبو إقبال، واللي لما قال له على التفاصيل دي حرفيا أبوها انصدم، لأننا بنكتشف إن سميح ده أصلا مريض نفسي. إزاي؟ بسبب سجلات ليه عند الشرطة، بسبب مواقف عصبية كان بيعملها، ده وغير كمان إنه أهله كانوا بيودوه لمستشفى الأمراض العقلية، وفي كمان بلاغين لأنه كان متغيب عن البيت، وفي المرتين دول كانوا بيلاقوه بأماكن غريبة نايم. فأبو إقبال ابتدى إن هو يحكي لها على كل الحاجات الغريبة دي عن حبيبها، اللي هي حرفيا ما كانتش تعرفها ولا حبيبها سميح ده قال لها أصلا قبل كده. وبعدين طلب منها إنها لازم تنفصل عنه ده، وحتى كمان مسك الموبايل واتصل على سميح ذات نفسه وقال له ابعد عن بنتي وما تتكلمش معاها تاني. ولدرجة كمان إن وصل الموضوع إن أبو إقبال ده ينقلها من المدرسة اللي كانت فيها لمدرسة داخلية، واللي هي تعتبر حاجة زي المدارس المنازل عندنا هنا في مصر، يعني الواحد يذاكر من البيت ويروح يمتحن في المدرسة وبس. اهو ده نفس اللي كان بيحصل مع إقبال علشان ما تخرجش من البيت وسميح ده ما يتعرضش ليها. فالمهم في الوقت ده سميح حرفيا اتجنن، وما كانش مصدق ان هو خلاص انفصل عن إقبال، لانه كان بيحبها بطريقه كبيره، ده لدرجه ان امه كانت بتقول ان هو خلاص دخل في موجه اكتئاب لفتره كبيره. واصلا طول الفتره دي كانت بتقول ان هو حاول ينهي حياته اكتر من مره، لكنها كانت بتلحقه او كانت بتوديه المستشفى. لكن بعد فتره بتحصل حاجه غريبه جدا، وهي ان سميح ده بيرجع لحالته الطبيعيه تماما وما بيكونش فيه اي مشكله. وكمان بيتصل على إقبال ويقول لها على حاجه، والحاجه دي هي ان هو خلاص ارتبط ببنت
تانية، والبنت دي كانت اسمها عائشة نور خليل، عندها 19 سنة، ودي بالمناسبة كانت صاحبة إقبال أصلا ومعاهم بنفس الفصل لما كانت بالمدرسة. بس طالما انت بتتفرج على دراكسلر مستحيل القصة تنتهي لحد هنا وخلاص من غير ما تسمع كلمة ايه صح. لكن بعد سنة من انفصالهم وارتباطه بعائشة في يوم 4 أكتوبر سنة 2024 قبل كام يوم من النهاردة، سميح أهله بيسافروا، بيقرروا إن هم يمشوا علشان رايحين مشوار مهم جدا وهو بيقعد في البيت لوحده. فبيقرر في اليوم ده إن هو يتصل على مين؟ على عائشة، ويتكلم معاها ويقول لها أنا قاعد في البيت لوحدي ومحتاجك إن أنت تيجي تقعدي معايا شوية. فهي بصراحة في البداية استغربت الموضوع جدا، وكانت بتقول له انا اجي ليه اقعد معاك اصلا؟ فقال لها انا قاعد في البيت لوحدي وزهقان وحابب ان انا اقعد معاك لاني بحبك. فالمهم في النهايه برغم انها كانت مستغربه الطلب لكنها وافقت لانها برضه هي التانية كانت بتحب. بس اللي هيحصل بعد دقايق حرفيا هيصدم الكل. سميح ده بعد ما بتدخل عائشه عنده للبيت من غير اي مقدمات ولا حتى يتكلم معاها ولا يديها اي ردة فعل، بيهجم عليها قبل ما تصرخ ويطلع هو ويبتدي ان هو يتعصب اكتر من مره. واللي طبعا هتقول هي ما صرختش ليه، لانه حرفيا ما اداهاش اي فرصه انها تستوعب اللي بيحصل. وعلى طول بيغير كل هدومه اللي كان لابسها وبيلبس هدوم جديده وبينزل من البيت. واثناء ما كان ماشي في الطريق، على حسب واحد من الناس الموظفين اللي كانوا فاتحين فرن تحت البيت عنده، كان بيقول ان هو مشي شويه وبعدين بص عليا بصه كده كانت غريبه وقال لي جمله وهي ايه رايك في اللبس بتاعي؟ وحرفيا كان بيقول الراجل ده ان وشه كان مرعوب لكنه كان بيتكلم معاه. وبعدها اخد بعضه ومشي، وبعدها راح المكان ده اللي انتوا شايفينه من تسجيل كاميرات المراقبه. والغريب بقى ايه؟ اننا هنشوف بعد ما هو بيوصل بدقايق بتيجي وراه اقبال وبيطلعوا لنفس المكان ده، وقبل ما تتكلم معاه ولا تقول له اي حاجه ولا انت عاوزني في ايه، بيهجم عليها هي التانية وبيقتلها، وكمان هيخلي كل حتة منفصلة عن التانية. فأتمنى تفهموا أنا أقصد إيه. وأثناء ما كان بيعمل كل ده برضه فكان بيجي اتصال للموبايل بتاع إقبال، فبيمسكه وبيرد عليه، وبيكون من مين؟ من أم إقبال ذات نفسها. واللي بمجرد ما بيرد عليها بيقول لها أنت اللي خليتينا ننفصل عن بعض، تعالي وخدي بنت. وبعدين بيقفل المكالمة في وشها على طول من غير ما يقول لها أي حاجة تانية، وبيسند الموبايل وبعدها بيمسك دي كده وبيرميها من فوق المكان اللي هم قاعدين فيه على الارض. وفي الوقت ده هتكون الشرطه حاطت المكان كله، وكان قاعد فوق السور العالي اللي انتوا لسه شايفينه من ثواني وحاطط حبل على رقبته. وبعدها هتحصل حاجه غريبه حرفيا مش هقدر احطها لكم هنا، لكنها هي ان سميح ده بياخد بعضه وبينهي حياته من فوق السور العالي. وبعد اللحظه دي بثواني بنسمع صوت عالي وصراخ من مين؟ من ام اقبال اللي بتوصل لمكان الحادثه واللي كانت مصدومه من اللي حصل في بنتها. وفي النهايه بيكون سميح انهى حياه اقبال وعائشة وكمان حياته. وبعدها بتتعمل جنازة كبيرة لإقبال وعائشة، وإنما سميح في الشرطة بترفض إنها تعمل له جنازة لأنها كانت خايفة على أهله لربما الناس تهجم عليهم وتضربهم، لأن كل الناس في اللحظة دي كانت متعصبة من سميح وأهله ده. وحتى أصلا بعد ما وقع هو من فوق في واحد جري كان في الفيديو وراح ضربه، هبقى أوريه لكم بالإنستا. لكن يا جماعة تعالوا أعرفكم على كل ده حصل إزاي كده فجأة، وليه إقبال أصلا راحت له برغم إنهم منفصلين عن بعض وبرغم إن هو كمان مرتبط بحبيبته اللي برضه قتلها. قدرت يا جماعه الشرطه انها تلاقي فيديو متصور من اكتر من سنه، ولما فحصوا الموعد هنكتشف ان هو كان قريب جدا من بعد انفصاله عن اقبال. وفي الفيديو ده كان بيخطط لكل حاجه هو عملها في الحادثه دي، وكان بيتكلم بطريقه غريبه. وكمان لما راحوا بيته لقوا صور مرعبه لجثث واشلاء وحاجات غريبه متقطعه وكلها عباره عن رسومات هو اللي راسمها. ولو انتوا اصلا مركزين من بدري كمان كنتوا هتلاحظوا بالفيديو اللي انا لسه موريه لكم من شويه ليه ان هو في رسومات برضه تانية كانت مرسومة وراه في الخلفية. فمعنى كده ان هو كان بيخطط لكل ده بقاله اكتر من سنة، لان موضوع الآن ما كانش صدفة ولا حاجة، ده هو كان مخطط له من الفيديو اللي انتوا لسه شايفينه. وتعالوا بقى كمان اعرفكم على اهم حاجتين انا قدرت اعرفهم من الناس اللي موجودة على ريدت واللي كانوا بيتكلموا عنهم. بيقولوا ان الشرطة لقيت حاجات على تليفونه وبأوضته تدل ان هو من عبدة الشيطان، وكمان اكتشفوا ان هو كان بيعمل طقوس غريبة كده مع نفسه، واحيانا كان بيجيب قطط وحيوانات ينهي حياتها كحاجة زي القرابين. وعلشان كده قتل حبيبته اقبال، لانه على حسب الناس اللي كانت بتتكلم على ريدت كانوا بيقولوا ان هو فاكر هياخد روحها ويعيشوا هما الاتنين مع بعض في السماء. والحاجة التانية واللي بجد الناس كلها كانت مصدومة منها وهي ليه اقبال برغم انها انفصلت عنه وابوها رافض انها تقابله راحت برضه قابلته، وبرغم ان هو كمان كان مرتبط بواحدة تانية وبيحبها. الموضوع بكل بساطة لما راحت الشرطة فحصت الموبايل بتاع اقبال والموبايل بتاع سميح فهيلاقوا شات على الواتساب هنفهم من خلاله كل حاجة،
واللي كانت عبارة عن ان سميح ده كان بيهدد اقبال انها لازم تجيله في المكان اللي هما بيتقابلوا فيه واللي انتوا شفتوا فيه الجريمة. من الواضح كده انهم لما كانوا مرتبطين في البداية سميح ده قدر ان هو ياخد منها صور مش كويسة، فكان بيهددها بيها وبيقول لها لو ما جيتليش في المكان اللي انا عايزك فيه انا هفضحك وهنشر كل الصور دي وهدمر حياتك. فعلشان كده هي راحت علشان تتكلم معاه وتفهم منه هو عاوز منها ايه وليه عاوز يقابلها، وكمان خرجت من البيت برغم ان ابوها كان رافض لانها كانت خايفة من الصور الموجودة مع سميح. لكن السؤال اللي مازال حرفيا محيرني لغاية النهاية وهو عرفنا ان هو كان بيحب اقباله علشان كده قتلها لانه كان مجنون بيها، بس هو ليه راح حب صاحبتها وبعد سنة من الحب ما بينهم راح وقتلها من غير اي سبب؟ فاتمنى تفيدوني برأيكم تحت بالكومنتات، وكمان لو عرفتوا حاجة وتعالوا على الانستا لان حرفيا كل حاجة ما شفتهاش في الفيديو ده هوريها لكم هناك، ولسه في كلام تاني انا عاوز اقوله بس مش هعرف اقوله هنا، ودي بلاي ليست جامدة اتمنى تدخلوا تتفرجوا عليها.